السلام عليكم الإخوان. دونك في هذا الفيديو إن شاء الله نخدمو تمرين 5 د السيري 1 د العام اللي فات. حتاش السيري د العام اللي فات الصراحة فيها تمارين بزاف. السيري د هذا العام يعني شوية وصافي ناقصة تمارين، وعاد التمارين اللي كاينين في السيري د هذا العام هما نيتهم اللي كاينين في السيري د العام اللي فات. بحال مثلا التمرين الاولاني اللي د هذا العام هو هذا هو البارتي ا و بي د السؤال جوج. هذا هو التمرين الاولاني. والتمرين الثاني هو التمرين الثاني د هذا العام هو السؤال جوج د التمرين 5 د السيري د العام اللي فات. دونك كيما قلت لكم ناقصه، ما فيها شي تمارين بزاف، وعليها فضلت نخدمو في هذا السيري هذا. دونك نبداو على بركة الله. التمرين 5 قالك السؤال واحد، قالك مونطخي لا غولاسيون سويفون في الفوليوم د الريزو ديريكت في الفوليوم د الريزو ريسيبروك كتساوي 2 بي على بويسونس 3. دونك قالك هاي هنايا قالك في دي اي في ار dessine respectivement le volume de la maille primitive du réseau direct يعني VD et du réseau réciproque اللي هي VR. وعطانا هاد العلاقة rappelons identité vectorielle C vectoriel A فيكتوريال هادشي كامل، هذا فيكتوريال ا فيكتوريال بي كتساوي سي برودوي سكالير ا فيكتوريال بي، هادشي كامل برودوي سكالير ديال ا. نبداو على بركة الله. دونك قالك السؤال واحد مونطخي كو الفوليوم ديال الريزو ديريكت فوا الفوليوم ديال الريزو ريسيبروك كيساوي لنا 2 بي على بويسونس 3. دونك باش نبينو هادي ننطلقو من هاد الطرف هذا ونوصلو لهاد الطرف ان شاء الله. هادي يعني العلاقة ديالها معروفة، وهذه حتى هي معروفة، نحطوهم قدامنا ونحسبو. قلنا في دي كتساوي ا برودوي سكالير بي فيكتوريال سي اي في ار كتساوي لنا غروندا برودوي سكالير غرون في فيكتوريال غرون سي. و هاد غرون تا و غرون بي و غرون سي عندنا العلاقة ديالهم، يعني بدلالات بوتيت ا بوتيت بي بوتيت سي. دونك نكتبوهم عندنا افيك غرون تا كتساوي 2 بي سور في ديال الريزو ديريكت. ضروري هادي عندكم يعني تخلطوها مع هادي. يمكن واقيلا نسيت ما عملتهاش في الفيديو اللي فات، كنت كتبت غير في واقيلا هنايا ضروري في دي ياك. قلنا بي فيكتوريال سي ايغون بي كتساوي لنا 2 بي سور في ديال الريزو ديريكت سي فيكتوريال بي سي فيكتوريال ا و غران سي كتساوي لنا 2 بي سور في دي ا فيكتوريال بي بي. دونك نكتب قلنا نمشيو نحسبو هادي
في ار. دونك في ار هي العلاقه ديالها، نمشيو نعوضو كل وحده بالقيمه ديالها، نعوضو ا بهادي و بي بهادي و سي بهادي، ونحسبو البرودوي فيكتوريال و البرودوي سكالير، وساعه نضربوها في دي ونشوفو واش عطينا هادي ولا لا. دونك قلنا في ار كتساوي ان غون ا برودوي سكالير غون بي فيكتوريال غون سي، كتساوي نعوضو غون ا بالقيمه ديالها دو بي سيغ سور في دي بي فيكتوريال سي برودوي سكالير، بي نعوضوها بهاد الشي دو بي سور في دي سي فيكتوريال ا، ياك فيكتوريال فين هي؟ ها هي فيكتوريال السي، والسي نعوضوها بهادي دو بي سور في دي ا فيكتوريال بي، ا فيكتوريال بي. دونك هادو ديسكارير عن ثلاثة بهم، يعني عندنا أس ثلاثة، هادي في هادي في هادي كيخرجو. دونك شنو تعطيني؟ تعطيني دو بي على في دي الكل أس ثلاثة، ياك يبقى لي بي فيكتوريال سي برودوي سكالير سي فيكتوريال ا فيكتوريال ا فيكتوريال بي. هايدا هادي عطاها لنا في التمرين، هاهي سي فيكتوريال ا كلشي فيكتوريال ا فيكتوريال بي، كتعطيني سي برودوي سكالير ا فيكتوريال بي كلشي برودوي سكالير ديال ا. دونك نكتبها، قلنا هادي كتساوي دو بي سور في دي الكل أس ثلاثة مضروبة في بي فيكتوريال سي، وهادي نعوضها بهادي سي هادي هنا عطاها لنا بالحق. مثلا يقدر اذا طيح لك مثلا هادي في الامتحان وما عطاكش هادي، المهم خصك تكون عارفها وصافي، يقدر ما يعطيها لكش في نهار الامتحان. قلنا ا فيكتوريال بي برودوي سكالير ديال ا، ياك. دونك هنا برودوي سكالير، هنا برودوي سكالير، وهنا هيداك بالحق هادو مع بعضهم، وهادي على برا. دونك نجيب هادي حدا هادي غتعطيني دو بي سور في دي كيبانش داش صا في دي الكل أس ثلاثة، هادي نجيبها حدا هادي ا بي فيكتوريال سي، غتبقى لي هنايا سي سكالير بي فيكتوريال ا فيكتوريال بي عفوا. دونك حنا اون سي كو كنعرفو في ديال الغيزو ديريكت كتساوي، قلنا اللي هي هادي، ياك كتساوي ا برودوي سكالير بي فيكتوريال سي، اولا كتساوي. دونك هنا بدينا ب ا نبداو بي برودوي سكالير بي سي فيكتوريال ا سي فيكتوريال ا، اولا سي برودوي سكالير ا فيكتوريال بي. دونك هادو بحال بحال خدم باش ما بغيت. دونك هنايا اذا لاحظتوا هادي هي هادي وهادي هي هادي، دونك هادي وهادي هما في دي، ياك كتبوها هاهي. دونك في ار كتساوي دو بي sur VD à la puissance الكل à la puissance 3. قلنا
هذه هي في دي وهذه هي في دي، يعني عاد تجيلي مضروبة في دي او كاري، ياك. دابا هنا حسبت في ار نضربها في دي ونشوف واش عطيني هادي. دونك غنضرب هنا في دي وهنا في دي، دونك عاد تجيلي في ار في دي في ار كتساوي لنا، يعني كتساوي لنا دو بي سور في دي. غنفرق البويسونس على البسط والمقام، في دي او كاري فوا في دي. انا ضربت في دي حتى هنا خصني نضرب في دي. اذا بقاتنا هيدا في دي فوا في ار كتساوي لنا داكشي في هاد، يعني شنو تعطينا هادي في دي او كاري فوا في دي هي في دي اس 3 مع هادي مشات، هادي مع هادشي مشى، غتبقى لي تكافئ في دي فوا في ار كتساوي لنا دو بي على بويسونس 3. دونك احنا ديمونطرينا. دابا غنمشيو للسؤال الثاني. الصراحه قبل ما نمشيو للسؤال الثاني بغيت نشير واحد القضيه مهمه بزاف، وبلا ما نشيرو ليها في وسط التمرين حتىش غتعرقلنا شويه. اللهم خدموها دابا بوحدها وساعه نكملو التمرين ديالنا عادي جدا. هي لا باس بريميتيف. دونك فويا نعرف عندي لا باس بريميتيف، بعد ساعات كيجي الاستاذ كيقول لك مونطري مثلا، كيعطي لك واحد 3 ديال لي زيليمون مثلا او بي او سي، وكيقول لك بين انها سي اون باس بريميتيف. الو حنا نشوفوا دابا شنو هي باس بريميتيف. دونك قلنا غتكون عندنا مثلا ا و بي و سي، ياك. وهادي قالك بين انها est une base primitive. Montrer que ABC est une base primitive. Est une base primitive. باش نبينو ان هذه باز بريميتيف يكفي نبرهنو على هذه العلاقه هذه. في ديال لا مايل كتساوي زد لو نومبر دو موتيف باغ مايل فوا زد ديال لا باز بريميتيف. لا باز بريميتيف يعني اللي قلنا نحسبوها بهادو اللي قلنا بينو انها باس بريميتيف بالعلاقه برودوي سكالار بي فيكتوريال سي. باش نفهمو مزيان نديو بعض الامثله. مثلا نديو مثلا في الكيوبيك سامبل، ياك. قالك بين ان ا و بي و سي هادو لي زيليمون ديال باس بريميتيف ا بي سي، كيعطيونا واحد الباس بريميتيف بحيث ا كتساوي لنا ا او اكس، بي كتساوي بي بوتي بي او ايكغيك، سي كتساوي بوتي سي كتساوي بوتي سي او زد، ياك. عندي كوبيك سامبل.
دونك هادي او اكس او ايكغيك او زد او زد، هادي ا بوتيت ا، هادي بوتيت بي، هادي بوتيت سي. ياك قالك بين هادو راهم ا بي سي لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف. دونك كيفاش قلنا غنبينوها؟ غنفيريفيو هاد العلاقه. واخا في ديال لاماين عندنا لاماين في هاد الحاله كوبيك، يعني عباره عن كوب نكتبوا العلاقه. الكوب قلنا كيقولوا له الفوليوم ديالو هو البارامتر أس 3، يعني أ أس 3، حيتاش البارامتر هنا هو أ وهنا بي وهنا سي، بالحق أ كتساوي بي كتساوي سي كنقولو أ. زد في ديال لا باز بريميتيف، دونك قلنا في ديال لامال هي أ أس 3. هنايا كيكونوا عندنا كيوبيك سامبل، كيكونوا لي موتيف في لي سومي ها هما 8. دونك شنو كيساوي زد؟ ها هي نكتبها هنا، زد كيساوي 1 على 8 فوا 8 اللي كتساوي 1. الفوليوم ديال لا باز بريميتيف ها هي نحسبها هنا كيبانش، نحسبها هنا في بي كتساوي الباز بريميتيف كتساوي لنا ا برودوي سكالار بي فيكتوريال سي. قلنا ا كتساوي بي كتساوي سي، يعني هادين غادي نبدلو ب ا بي ا، يعني هي ا سكالار ا فيكتوريال ا. صافي هادي يا نحسبها كاين جوج طرق تحسبها. ياك تحط ماتريس ديتيرمينو عفوا وتحط كل وحده فادك ديالها، هادي ا هادي ا وهادي ا، هنا 0 0 0 0 0 حتاش هادي ماشا مع شنو عملت انا؟ هادي ا وهادي ا، هادي 0 هادي 0، حتاش هادي ا او اكس هادي ا او ايكغيك، يعني عاد جينا هنا بدله. هادي ا او زد، ياك هاي ا او زد، حيتاش ا هي سي وصل. باش نحسب هاد ديتيرمينو كتجيني كنغطي على هذا وهذا، عطيني ا كتساوي ا، غطي هذا هنا، هذا في هذا ناقص هذا في هذا، يعني هي ا في ا او كاري كتساوي ا أس 3. بلا طريقه اخرى اللي كنا كنخدموا بها عاديه، كنحط هذه فيكتور كولون وهذه وكنحسب برودوي سكالير ديال جوج فيكتور كولون صافي. المهم ا أس 3 يعني عطاتيني هنايا ا أس 3 كتساوي 1 على 8 في 8 هي 1 مضروبة في ا أس 3، يعني ا أس 3 كتساوي ا أس 3 معادلة صحيحة، يعني ا بي سي كيشكلوا لنا باز بريميتيف ياك، و ا هي ا او اكس، بي بي او ايكغيك، و سي هي سي او زد. دونك هنايا باينه اصلا هنا فحال اللي جات يعني ماشي شي حاجه، فهمتي؟ حق ندوزو الكيوبيك سونطري والكيوبيك فاس ا فاس سونطري عيبان يعني شويه الف. دابا الكيوبيك ا فاس سونطري شنو عندنا؟ قلنا قالك montrer que A, B, C les éléments de la base primitive ou la A, B, C qui a une base primitive. Base primitive. Avec
أ كتساوي لنا أ كتساوي على جوج إكس بلس على جوج إكغيك بي كتساوي اللي هي أصلا قلنا بي كتساوي على جوج إكغيك بلس على جوج زد إي سي كتساوي على جوج زد بلس على جوج إكس. الوغ قبيلة علاش كانت عندي أ كتساوي أ أو إكس و بي كتساوي بي أو إكغيك و سي كتساوي سي أو زد، ودابا لا تبدلت. حنا نشوفو علاش قلنا باش نبينو أن هادو لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف شنو غنمشيو نفيريفيو العلاقة في ديال لا مايل بلاتي نتأكد من هادو. نحط هاد الورق نشرح الورقة هنا. cubique à façon trait donc هادي هنايا او اكس او ايكغيك او زد. دونك غنديو هاد الفاس هادي هي ا، هادي هي بي، هادي هي اللي هنايا ماشي اللي هادي اللي من هاد الجهة هنا هي سي، عفوا هادي هي ا، هادي هي بي وهادي هي سي ا بي سي. دونك الاسقاط هنايا على هي على جوج او اكس بها حتى هادي كاينه في السونتر د الفاس. السونتر د الفاس يعني كيفاش كتجي لنا هنايا هاد البتي دياغونال غيجي هيدا فيه هادي اللي في هاد السومي هادي ياك، وهادي اللي في السونتر د الفاس، وهادي اللي كاينه في هاد السومي هذا. هنا السونتر ديالها هذا كامل هو ا كيبان شي داكشي هذا كامل قلنا هذا البسي دياغونال شنو فيه هذه اللي في هذا السومي، وهذه اللي في السونتر د الفاس، وهذه اللي هنايا في السومي هذا لاغيط قلنا حدو هنايا حدو هنا. هذا كامل هي ا، هذه هي على جوج ا على جوج. الاخوان هنايا كنت عملت واحد الخطا. قلنا هذا هو البسي دياغونال يعني ا جذر جوج، هذه كامله هي ا جذر جوج ياك، وملي غنعملو هذه كامله هي ا جذر جوج ياك، النص ديالها اللي عندي فيها الغرض حتىش واصله حتى السونتر د هاد الموتيف هذه هي ا جذر جوج على جوج. ملي كنعمل بروجيكسيون ديال هادي اللي الطول ديالها ا جذر جوج على جوج على او اكس وهنايا على او اكغيك كتعطيني ا على جوج صافي. المهم انا نحط هاد البارتي الفيديو في وسط الفيديو اخر باش نصححوا الخطا حتى هنا كنت قلت لكم هذه هي ا. المهم احنا صححنا حتى الصراحه راه والله العظيم دابا 5 الصباح حتى انا حتى الليل عاد كنصور باش كندبر السكات شويه عليها. المهم ما علينا نعملو البروجيكسيون. قلنا هذه على او اكس كتعطينا على جوج او اكس بلس على جوج او اكغيك، مشيو نبي على جوج
y plus a على جوج ez سي a على جوج سي a على جوج ez a على جوج ex. الصراحة نصبغو هادي عاد هادي حسن a على جوج ex اسقاط على ex هنايا a على جوج على ez. البروجيكسيون قلنا علاش قبيله كانت عندي a كتساوي a e x و b e x و c هي c e x ودابا لا. غادي نشوفو غنفيريفيو العلاقه ديالنا. قلنا v كتساوي هي z فوا v ديال لا مايل بريميتيف اللي غنحسبوها بهاد لي فيكتور هادو بريميتيف ياك. غنشوف زد كيساوي 8 في 1 على 8 هادو اللي في لي سومي بلس السونتر ديال الفاز كاين 6 د لي فاز فوا 1 دومي كتساوي لنا 4. هادي 3 وهادي 1 4. الفوليوم ديال المايل بريميتيف في ديال لا مايل بريميتيف شنو كيساوي؟ هي ا برودوي سكالار بي فيكتوريال سي. قلنا هي ا برودوي سكالار بي فيكتوريال سي شنو كتساوي؟ نحط لي فيكتور اولا نحط ديتيرمينو فحال انا كنخدم هيدا ا. قلنا هي ا على جوج او اكس ا على جوج او ايكغيك هنا ا على جوج هنا ا على جوج 0 في او زد برودوي سكالار باش نحسبو هادو بوحدهم بي فيكتوريال سي. بي عندها 0 ا على جوج ا على جوج فيكتوريال السي عندها ا على جوج 0 ا على جوج. نحسبو برودوي فيكتوريال كتساوي هادي هي هادي ا على جوج ا على جوج 0 برودوي سكالار هادي عطاتيني فيكتور كولوم ونحسبو نغطيو على الاول هذا في هذا ناقص هذا في هذا عطيني ا اوس ا او كاري على 4 جوج ياك. هذا في هذا موان هذا في هذا الثانية الموان هي الأولى هذا في هذا كتعطيني 0 موان هذا في هذا كتعطيني ا او كاري على 4 مع الموان ديال برودوي فيكتوريال يعني مع الناقص قبله هي ا او كاري على 4 ياك. والثالثة هذا في هذا موان هذا في هذا كتعطينا الثالثة قلنا هذا في هذا موان هذا في هذا ناقص ا او كاري على 4 ياك. حيتاش السطر الاول كيكون بالبلوس الثاني بالموان عاد كتحسب الثالث البلوس الرابع بالموان يا غدا. نحسبو هادي هي هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا عطيني هذا في هذا هي ا أس 3 على 8 بلس ا أس 3 على 8 هذا في هذا 0. شنو هادي؟ عطيني هي جوج ا أس 3 على 8 هي ا أس 3 على 4. دونك هنايا هنايا المهم نرجعو لهاد العلاقة ها هي قلنا في ديال لا مايل كتساوي زد فوا في ديال لا مايل بريميتيف. نفيريفيو في ديال لا مايل عندنا ستركتور كيوبيك يعني كيوبيك السيستم كريستالان كيوبيك يعني الكيوب الفوليوم ديالو هو ا أس 3 كتساوي واحد على لا عفوا 4 هي زد 4 مضروبة في الفوليوم ديال لا مايل بريميتيف اللي هي ا أس 3 على 4 ا أس 3 على 4 تكافئ مشات 4 مع 4 بقات لي ا أس 3 كتساوي ا أس 3 علاقة محققة.
يعني هادو هما لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف، يعني ا بي سي كيشكلوا لنا باز بريميتيف. نرسموهم هنايا باش يجيو بصورة واضحة. دونك هادي او اكس او ايغريك او زد هاك قلنا كوبيك ا فاسون تري، كاين لي موتيف كاينين في لي سومي في السونتر دي فاس، ياك نبدلها الكولور، يعني هذا الفصل اللي كاينه فوقانيه، هذه السفلانيه، هذه اليمين، وهذه الشمال، هذه قدام، وهذه اللي كاينه اللور. دونك نمثلو لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف ا بي سي. ا هي هذه نسونطخ هاد الموتيف اللي كاينه هنا، هذه هي ا. بي هذه اللي كاينه، هذه قلنا اللي كاينه لتحت، هذه في السونطخ ديال الفصل اللي كاينه في الظهر الليهن، هذه هي بي. سي هذه اللي كاينه في على اليسار، هذه هي بوتي سي. علاش هاد الروينه كامله؟ مثلا نفترضوا حنا ما ديناهاش هيدا، ما ديناش هاد لي زيليمون د لا باز بريميتيف او بي سي، انا نخدمو بها هي ا كتساوي ا او اكس، ياك ا او اكس. بي هي يعني بي كتساوي بي او اكس، عفوا هذه ماشي فيكتور، هذه سكالير، كتساوي بي او اكس. سي كتساوي لنا سي هذه او ايغريك، هذه او زد، ياك نخدموها ونطبقوا هذه العلاقه ونشوفوا شنو غادي. دونك قلنا في ديال لا ماي هو ا اس 3، ها هو كتساوي زد. حنا عندنا كيوبيك فاسون تري، قلنا ها هي 4 مضروبة 4 مضروبة في في ديال لا ماي بريميتيف. ماي بريميتيف قلنا حنا افترضنا انها هي هادي، ياك هادو هما لي زيليمون ديالها، ياك دونك غنعمل العلاقة ا سكالير بي فيكتوريال سي غتعطيني ا اس 3. حسبوها الان، نحسبوها ماشي مشكل. في ديال الماي بريميتيف كتساوي، قلنا ا سكالير بي فيكتوريال سي كتساوي ا 0 سكالير 0 ا 0 فيكتوريال 0 ا، حيتاش ا كتساوي بي كتساوي سي. المهم هادي تا هي دابا تعمل لها ا، المهم كتبقى نوطاسيون صافي، عمل اللي بغيتي. من الاحسن نعمل ا، اذا كانوا كاملين متساويين نعمل ديما ا. نحسبوا هادي عتعطينا ا اس 3 صافي. دونك هنايا شنو كتجيلك ا اس 3 كتساوي 4 ا اس 3، وهادشي تناقض يعني ما خداماش، هادي ما صلحش عليها. كنخدمو الباز بريميتيف يعني ديالنا هي هادي. كيجي سؤال كيقول لك مونطري كو ا بي سي هما لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف، وكيعطي لك مثلا هادي ولا المهم يقول لك مثلا باين ما كرهتش نخدمو ديال كوبيك سونطري، مي عدينا الوقت. انا غير نرسم، نتوما تخدموها راسكم. نشرحها
في الشكل وصافي. دونك قلنا عندنا كوبيك سونطري، هادي او اكس، هادي او ايكغيك، هادي او زد، دونك كيب هذا اللي كاين في الظهر هذا ياك، و هذا اللي كاين في الظهر هذا اللي كاين على عفوا اليسار. كيفاش نجي ترونات شويه. دونك هذا مكعب وهذا مكعب وهذا مكعب وهذا اللي هنا مكعب. دونك صراحه ما عرفتش واش كتبان مزيان ولا لا. هذا اللي كاين على اليسار، هذا اللي نتحت، وهذا اللي كاين هيدا، وهذا ديالنا اللي خدامين به حنا في الوسط. حتىش الكريستال كيكون ما لا نهايه من هادو بزاف من لي مايل صغارين. دونك قلنا مثلو او بي و سي ديال الكوبيك الباس لي زيليمون ديال لا باس بريميتيف ديال الكوبيك سونطري كيفاش كيجيو. صراحه ما شفتش واضحه مزيان، انقطع الفيديو وعنعاودو نعمل شكل جديد ونرجع. دونك انا رجعت الاخوان بعد ما رسمت هادو بشكل واضح. دونك قلنا هذا الكيوب هو اللي كاين تحت، وهذا هو اللي من له، وهذا الجهه اليسار هذا اللي في الظهر قلنا. دونك او بي و سي لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف بوغ الكوبيك سونطري كيجيونا هيدا من هنا من او ديال الموتيف ديال السونتر اللي كاينه في السونتر لهاد الكيوب هذا ياك، اللي هي بي الموتيف من هنا من السونتر هذا، هادي بوتي بي بوتي سي اللي فهاد، هادي بوتي سي. كنتمنى تكون واضحه. قلنا علاش كنديوها هيدا حتى غتمشيو تطبقوا العلاقه. بعد نجبدو هادو نعملو لا بروجيكسيون شنو كتساوي شنو كتساوي نعملو بروجيكسيون على البلان اكس ايكغيك زد ياك. دونك هادي اذا عملنا بروجيكسيون على هاد البلان هذا او اكس او ايكغيك طلعنا هنا، بعد هادي هذا هذه المسافة هذه هي على جوج ياك. إذا عملنا لا بروجيكسيون على البلان او اكس او ايكغيك شنو غتجينا هنايا؟ غنعملو غتجينا شوف
هادي كاملة قلنا جذر 3 ياك، والنص ديالها هي جذر 3 على جذر 3 على 2. بالحق هادي ملي كنعمل البروجيكسيون هنا كتجي لي هنايا هاد على البروجيكسيون على البلون او اكس او ايكغيك غتجي لي هنا، وهنا كتجي هي النص ديال هاد لاغيط هذا اللي هو هذا هو والنص ديالو هو على 2. دونك غتجي لي هنا نعمل بروجيكسيون على او اكس غتعطيني على 2 او اكس على او ايكغيك هي بلس على 2 او ايكغيك. دونك على او زد غنسقطها ديريكت من هنا على على او زد. ها او زد غتجيني موان على 2 او زد. بوتي بي عاوتاني كتساوي غنعمل بروجيكسيون على البلون او اكس او ايكغيك غتجيني هنا ياك. نعمل الاسقاط هنا عطيني هنا على او اكس عطيني موان على 2 او اكس بلس على 2 او ايكغيك، وهنا على او زد غتجي هيك على بلس على 2 او زد. بوتي سي كتساوي بوتي سي ها هي. دونك نعمل بروجيكسيون على البلون او اكس او ايكغيك هادي على او اكس وهنا على او ايكغيك. شنو غتجيني على 2 او اكس موان على 2 او ايكغيك على او زد ديريكت بلس على 2 او زد. اذا شفتو المهم هاد السين في الاول كانت هنا موراها هنا موراها هنا ياك. دونك هادو هما لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف ديال الكوبيك سونطري. باش نتاكدوا ان هادو هما لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف غنمشيو نتحققوا في العلاقه هذه. في ديال لا مايل كتساوي في د لا مايل قلنا في الكوبيك ديما ا اس 3 كتساوي الزد هو 8 في 1 على 8 بلس 1 في 1 هو 2. دونك الزد هو 2 فوا في ديال لا ماي ديال لا باز بريميتيف. غنمشيو تحسبوها ياك اللي هي ا سكالير بي فيكتوريال سي عاد تلقاوها ا اس 3 على 2. غنمشي 2 مع 2 غتعطيني ا اس 3 كتساوي ا اس 3. هذه هي الحاله الوحيده اللي كتحقق لي هذه المعادله هذه ياك. اذا مشينا عملنا كتساوي ا او اكس بي كتساوي ا او ايكغيك و سي كتساوي ا او زد شنو غتجي لي غتجي لنا ا اس 3 اللي هي هذه كتساوي 2 فوا 2 فوا الفوليوم ديال لا باز بريميتيف ديك الساعه تكون ا اس 3 غتجي لي ا اس 3 كتساوي ا اس 3 2 ا اس 3. هذا تناقض ما خداماش يعني قلنا هذه هي الحاله الوحيده اللي كتجي لي كتحقق لي المعادله هذه. وهنايا هذه في هذه الحاله كتعطيني هنايا الفي ديال الفوليوم ديال لا باز بريميتيف ا اس 3 على 2. حسبوها غتلقاوها هذه. دونك هذه الحاله الوحيده اللي غتحقق لي هذه المعادله عليها كنحطوهم هيدا. وهادو الصراحه يعني اشكال اعتياديه يعني ديما غتبقى تصرف مفهوم ديما خصك زعما تعقل عليهم. كوبيك سامبل كتبقى لي عاديه ياك. لا باز بريميتيف ديالو هي ا او اكس كتساوي هي ا او اكس بي هي ا او ايكغيك سي هي ا او زد. كوبيك افاسون تري لا باز بريميتيف ديالو هي هادي ا على 2 او اكس بلس ا على 2 او ايكغيك
بي هي ا على جوج او اي بلس ا على جوج او زد. سي هي ا على جوج او اكس بلس ا على جوج او زد. هذه هي الكوبيك افاسون تخي تبقى عاقل عليها اصلا ديما، فهمت يعني؟ ما اشكال اعتيادي هادو ما كيتبدلوش. وهذه هي ديال الكوبيك افاسون تخي. دونك بغيت يعني نشرح هادشي، واخا الصراحه طولت فيه، مي ملي كتفهم واحد الحاجه مره واحده كتفهمها عن عمق ونيشان، ما كتبقاش يكون نهار يعني تفكر فيها وتعاود يعني تعاودها. وبعض المرات كتخدم التيدي واخا انت ما فهمهاش كتشوف الكوريجي وكتزيد. المهم كنتمنى يكون هادشي واضح. ساعه دابا نخدموا السؤال الثاني والثالث ديريكت ان شاء الله، خصوصا ان الثاني عفوا السؤال الثاني يعني ديريكت. السؤال الثالث فيه شويه ديال الشرح، ساعة نشوفوا ديكشي اللي فيه. السلام عليكم. حتى الفيديو الثاني ان شاء الله اللي مور هذا ان شاء الله نخدموا فيه السؤال الثاني اللي هو التمرين الثاني ديال هذا العام. والسلام عليكم.